الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من البيان لسحرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن هذه الحقيقة لا تنكر أن اللغة العربية لغة التكلم والتخاطب، وهي لغة راقية عالية ولها أهمية كبرى وفوائد كثيرة لا تعد ولا تحصى. وهذه اللغة لغة الأنبياء والرسل، وهي لغة محمد صلى الله عليه وسلم، ولغة صائر الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. فلهذا نعقد الحفلة في الأسبوع مرة بعد 3 نساء متصلا في يوم الأربعاء تحت رعاية الأساتذة العطوفين باسم النادي العربي. فعلينا لا أننا لا نزال نتمرن ونتدرب على اللغة العربية الحية خطابة ومحادثة إن شاء الله. أيها الأصدقاء والزملاء في الدروس، إن بعد هذه الكلمات الابتدائية الآن نريد أن نبدأ الحفلة بتلاوة آية من القرآن الكريم اتباعا لقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمر ذي بال لم يبدأ فيه بحمد الله فهو أفضل وأبدر. فندعو صديقا من أصدقائنا آنيا محمد زبير حسن ولا أن يستهل البرنامج بتلاوة القرآن الكريم في صوته الجذاب، فليتفضل مشكورا.